اعوذ بالله من الشيطان الرجيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا. وبالإسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا بسم الله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا لما أعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد من قل جد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد من قل جد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا لما أعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد من قل جد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد من قل جد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيته، ولا معطي لما منعته، ولا ينفع ذا الجد من قل جد. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا لا ما لما اعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد من قل جد بسم الله الرحمن إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بسم إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه لهم وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا ولا قوة الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لهم وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لهم وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا ولا قوة الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا جل الجلال والإكرام، اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا جل الجلال والإكرام، بسم الله. من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم إن أعوذ بك من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم إن أعوذ بك من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم إن إني أعوذ بك من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا أعوذ بك من الجبد وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر بسم الله الرحمن اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد